مرحبا أستاذ علي. تحياتي لشخصك الكريم. عندي عتاب، ولكن عتاب محب. أستاذ علي، أوقات بالتعليقات على فيديوهاتك وتوثيقاتك عن كرد الداخل، حماة واللاذقية وباقي المحافظات والقرى الأخرى، يعني بشكل عام على المناطق الكردية، بلاحظ من بعض أبناء عمومتنا الناطقين بالكردية، وعتابي إلهم طبعا عتاب كردي محب لقوميته ومحب إلهم طبعا. البعض تعليقاتهم بيقول هدول مستعربين، أو هل بيعترفوا بكرديتهم؟ أستاذ علي، مو ذنب كرد الداخل أنهم نسيوا لغتهم، وكلنا بنعرف معاناة الشعب الكردي، وخاصة آخر 100 سنة ومحاربة الأنظمة والحكومات للشعب الكردي. كلامي موجه لأبناء قوميتنا الناطقين بالكردية، أنهم لا يعتبوا على كرد الداخل، إن كان بحماة، كوني ابن مدينة حماة، وباقي كرد الداخل. بالعكس، نحن المفترض نعتب عليهم لعدم تواصلهم معنا، وبنفس الوقت ما نلومهم، لأن الظروف قاسية كانت عليهم، ومنهم ما بيعرف ويمكن ما سمع بكرد الداخل اللي بشكلوا أكثر من 7 مليون. طبعا منهم من استعرب ومنهم من بقي كردي، ومو كل من نطق العربية يقال عنه مستعرب. لازم نفرق هذا الشيء اللي البعض من أبناء قوميتنا ما عم بيفرقوا في هذا الشيء. لازم نفرق بين الكردي اللي يقر ويعترف بأصوله الكردية، وبين المستعرب اللي أضاع أصله وأصبح يفتخر بالعادات والتقاليد العربية. المستعرب ثقافته صارت عربية يا أستاذ علي بكل شيء. هذا إنسان انسلخ عن أصله وما يهمنا شأنه ولا نعترف فيه، واللي ينكر أصله ما له أصل. أنا تولدت كردي وليس عربي، وأنا ككردي يا أستاذ علي من عائلة كردية أصيلة أبا عن جد، ومن عشيرة كبيرة وأصيلة موجودة على كامل جغرافيا كردستان، ولنا تواصل مع البعض من أبناء عشيرتنا الناطقين بالكردية، فما حدا يزاود علينا إطلاقا. أنا عن نفسي وماني عم بالغ ولا أتقن فن المجاملة، أنا إطلاقا أكاد أكون كردي أكثر من الكردي الناطق باللغة الكردية. واليوم ما عادت حكر على أحد، يعني بالإمكان التعلم اللغة. وإذا نحن يا أستاذ علي كان مقدر لنا أن نولد وما نحكي لغتنا، فهذا ما ينفي أني كردي. مو ذنبنا، أكيد الظروف السياسية كانت اللاعب الأكبر والسبب الرئيسي لفقدان اللغة، ولكن أبنائنا والجيل القادم رح يتكلموا اللغة الكردية، لأن اللغة الكردية هي هبة من الله سبحانه وتعالى ولغة أجدادنا. وأتمنى من كرد روج آفا والإدارة الذاتية أنهم يتواصلوا مع كرد الداخل، حماة واللاذقية والمحافظات وإدلب وباقي المحافظات، لأنه الأعداد بالملايين، ويفترض من الإدارة لا تنظر للكرد أنهم أقلية. نحن لسنا أقلية، نحن الأكثرية. فهذا الموضوع لازم يؤخذ بعين الاعتبار أستاذ علي. نحن كرد أصيلين ودمنا كردي، ونعتز ونفتخر بقوميتنا الكردية. خلقنا كرد ورح نموت كرد. والظلم اللي مورس علينا ككرد داخل لا يقل ظلم على الكرد الناطقين بالكردية، من منع للتعليم اللغة والتحدث باللغة، وتسمية الأسماء بأسماء كردية، وتهميش. بتوقع ما في كردي يجهل هذا الشيء. تشويه حقائق وتزوير تاريخ الكرد ومحاربتهم في كل مكان من حكومات قمعية ظالمة وأنظمة مستبدة. وكرد الداخل جزء من هي المعاناة اللي عاناها جميع الكرد الناطقين باللغة وغير الناطقين باللغة. وآخر شيء بدي أتشكرك أستاذ علي، شكرا لجهودك الكبيرة على الشيء اللي عم تقوم فيه من توثيقات، وهذا إن دل فما يدل إلا أنك غيور ومحب لأبناء قوميتك، ولا تفرق بين الكردي الناطق بالكردية والكردي الغير ناطق بالكردية. الكردي يبقى كردي. سباس بسمه.